السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم بنكلمكم عن قطعة وايد مهمة في الموتر، وهي الثرموستات. الثرموستات هو اللي ينظم درجة حرارة الماكينة عن طريق تنظيم سائل التبريد، وتختار كم من سائل التبريد يمر في الراديتر وكم من يدخل الماكينة بدون ما يتبرد. هني عندنا قطعة ثرموستات اشتريناها من توب سبيد. هاي ما تفتح على 97، تفتح على درجة حرارة 71 تقريبا او 72، وتبدأ تبرد الماكينة. فالماكينة تقريبا تكون عادة يعني تحت 100 بس تقريبا على 80. تحصلون ان حرارة الماكينة استوت على 80. هذا شيء ينفع ليش؟ لان الاداء اول شيء بيكون افضل والماكينة باردة. ثاني شيء ما بتحر اذا قمتوا تسرعون او مثلا دخلتوا البر، ما بتحر الماكينة بسرعة. واذا حرت ما بتطوف ال100، وايد صعب ان تطوف ال100 وانتم مركبين هذا الثرموستات. هذا هو الثرموستات مثل ما تلاحظون مكتوب عليه بعد انه يفتح على درجة حرارة 71، يتركب ويبدأ يفتح على درجة حرارة اقل عسبة يحافظ على درجة حرارة اقل في الماكينة عن طريق التحكم بسائل التبريد. هذا الثرموستات اللي اخذناه من توب سبيد براند ميشيموتو. بقول لكم فكرة سريعة عن كيف يشتغل الثرموستات. الحين هاي الحديدة الرود اللي هني تشوفونه، يوم يحر الثرموستات هالرود يطلع عبرع. فشو يسوي؟ يخلي كمية أكبر من السائل تمر. يعني مثلا تخيلوا الحين إن هاي هي المسافة، إذا الرود طلع عبرع بتكون هاي هي المسافة، فالسائل بيكون عنده مسافة أكبر يمر فيها فيبرد على الماكينة أكثر. الحين بنجرب وبنحط هذا الثرموستات في ماي يفور. بنحطه في ماي، الماي يوم يفور درجة حرارته 100، فبنحطه في ماي يفور وبنشوف كيف الرود اللي هني بيطلع عبرة. الحين تشوفونه كيف قصير. يوم بنحطه في الماي الحار شوفوا شو بيستوي به. الحين هني عندنا الثرموستات حاطينه في ماي عادي مو بارد ولا حار. هني بنحط الماي اللي يفور وعقب بنحط الثرموستات داخل. الحين مثل ما تشوفون الحديدة بس شوية طالعة. بنحط الثرموستات داخل في الماي الحار وبنشوف شو بيستوي. انزين الحين بدل ما يفور فبنشله بنصبه في كونتينر ثاني حسب الحديدة ما تكون حارة. ونحط الثرموستات داخل من هالماي. بشيله بيدي احسن. هذا الثرموستات بنحطه في الماي الحار. شوفوا الحين شو بيصير في الحديدة. شوفون كيف الحديدة طلعت عبرع تقريبا فتحت كاملة. هي تبدأ تفتح على درجة حرارة 71 لين الماكسيموم، ما اعرف يمكن اكثر شيء 100، لكن الحين هي فاتحة كاملة. فالحين تخلي اكبر كمية من سائل التبريد توصل للراديتر وترجع للماكينة عشان تبرد على الماكينة. انا بطلع الثرموستات براويكم الحين كيف. اوكي شوفوا الحديدة لين وين طالعة. اذا نرده في الماي البارد شوية بترجع الحديدة مرة ثانية داخل. بس هالماي مو بوايد بارد، فالحديدة بتحتاج شوية وقت عشان ترجع مكانها. ختاما نبغى نقول لكم ان الثرموستات يتركب بالضبط هني
ينشل ثرموستات الوكالة وينحط ثرموستات ميشيموتو مال السباق بداله. عقب ما تركبون الثرموستات حرارة الماكينة بتبرد على الجيج اللي عندكم في الموتر، وبيكون مثل ما قلنا الأداء أفضل، وما بتحر الماكينة إذا تسرعون أو تدخلون البر. هذا والحمد لله، اللهم صل على سيدنا محمد.